Burada ben çalışıyorum. Kalkar. Hayır. Kalk. Burası. Benim dediğim yerde değil abi. بوليس اخذوه. Abi bir kişi. Neyse hayırlısı abi. Bir arayayım dedim, ne yapıyorum, ne ediyorum. أنا جوعان. جعبالي اكل رغيف خبز وكاسة حليب او بيضة. جوعان بعدني بلا اكل لهلا. كيلو الحشيش تاع البقر اجلكم الله اللي عم نشتريه بناكله احنا ب 400 وب 500 وب 700 و 800. اكل البقر عم ناكله احنا. بدنا هاي جمعيه تاع الرفق بالحيوان، ما بدنا انسان يرفقوا فينا زي ما برفقوا بالحيوان تبعن، بس ما بدنا اكثر من هيك. سوريا، سوريا موجوعة، سوريا عم تنزف دم، سوريا موجوع قلبها، سوريا عم يوجعني قلبي، عم يعجو قلبن، عم ياخدولي ألعابي، عم ياخدولي لعبي، وعم ياخدولي تختي وأوضتي وتلفزيوني. ليه؟ أنا بدي أرجع على سوريا، أنا بدي أرجع على تختي، أنا بدي أرجع لألعابي، بدي أرجع لأوضتي، بدي أرجع لنفسي، على حياتي، بدي أرجع على بيتي، بدي أرجع على موطني. بسم عليك. نحن صغيرين عم نشوف يا بسم عليك. الله لا يوفقه السوان، الله لا يوفقه السوان. علمنا من أغلاطنا، علمنا كمان من أمهاتنا، من أبهاتنا ما دام عندنا يتمنا، يتمنا على الآخرين، يتمنا على الآخرين. الله لا يوفقه السوان، الله لا يوفقه. نحن عجال صغيرين، نحن عجال صغيرين عم نشنشط. سوينا له، نحن أطفال. سوريا العز، سوريا الكرامة، سوريا الحرية، سوريا قلب العروبة، سوريا، سوريا. آخ يا حيف، سجل يا تاريخ لك سجل. في عام 1839 احتضنت سوريا اللاجئين المصريين أيام إبراهيم الباشا. في عام 1860 احتضنت سوريا الشركس بعد فرورهم من الروس. في عام 1914 احتضنت سوريا الأرمن. في عام 1914 احتضنت سوريا الأرمن. في عام 1942 احتضنت سوريا الفلسطينيين. في عام 1967 احتضنت سوريا الفلسطينيين مرة أخرى. في عام 1990 احتضنت سوريا الكويتيين. في عام 1994 احتضنت الكثير من البوسنة والهرسك. في عام 1996 احتضنت سوريا اللبنانيين. في عام 2004 احتضنت سوريا العراقيين. في عام 2006 احتضنت سوريا اللبنانيين بعد حرب تموز. نعم، نعم، هذه سوريا لن تغلق أبوابها يوما في وجه نازح أو لاجئ أو هارب من الموت والحرب. في سوريا لم تنصب خيمة للنازح أو مشرد أو لاجئ، بل بالعكس، كان السوريين يكرمون ضيوفهم على أنهم ضيوف أعزاء وأشقاء. نعم، نعم، ولكن التاريخ أيضا سيسجل أن السوريين في أزمتهم شردوا، في الصحراء الأردن، وذلوا وأهينوا وقتلوا في لبنان، وأغلقت الحدود في العراق، ونصبت لهم الخيام على الحدود التركية، وغرقوا في البحر المتوسط في أوروبا، واعتقلوا في مصر. نعم نعم، سجل يا تاريخ، إن أطفال سوريا ماتوا من البرد والجوع والعطش. سجل سجل يا تاريخ، ارفع رأسك يا سوري، ولا تقل أنا عربي، فيكفيك أن تكون سوري. وشكرا لكم.